معناها لو انا في الاوفيس في الوورد والكونتر نجم تدخل انفورماسيون فما حاجه اسمها بروتيجي دوكيومون، تحمي الدوكيومون هذاك، نجم تشفر الملفات وزاد نجم البارتيسيون ياخذ مساحه. أروى أنا معرف هذا أنا معرف هذا الشيء. الانتماءات، بمعنى هناك ما هي الحدود المرسومة أو المسموح بها لي أنا كمستعرب لما سأترجمه من التراث الأفريقي إلى العربية، لأن التراث العربي أنا دخلت إلى الذاتية العربية من بوابة الإسلام، هناك المحظور من التراث الأفريقي ما لا يسمح لي التراث الموروث الثقافي العربي بين قوسين الإسلامي أن أترجمه.
العبقرية ليست حلا، بل هي ثمرة قراءة الكثير والتأمل العميق. المكتبة